عليكم الحبيبات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بقاكم هذا الفيديو ناشطين وفرحانين وبصحه جيدة باذن الله. فرحانين بحالي انا دابا فرحان داكشي علاش بغيت نشارك معكم هذا الفيديو. شي حاجة كنت غادي نشريها شحال هادي صراحة وما كتابتش. كل مرة كنمشي كنلقى يا اما ما كنلقاش القياس اللي بغيت، يا اما كنلقى شكل بزاف وما كنعرفش نعزل بيناتهم، ما كنقدرش نحدد شكل. المهم حتى جاوني cadeau، انا فرحانة الصراحة بهم. غادي نشاركهم معكم وعطيوني رايكم كي جاوكم، واش زوينين يستاهلوا نفرح عليهم او لا لا. اللي بحالي عزيز عليها داك الشيء ديال الدار والمعان وداك الشيء راه غيعجبوها. المهم انا غنقلب لكم الكاميرا نوريكم وعطيوني رايكم. ما تنساوش تخليو لي شي commentaire كون زويون وتبارطاجيو، وما تنساوش حركة ال explore. المهم غادي نقلب الكاميرا باش نوريكم اشنو هي هاد الحاجة. راه ماشي شي حاجة كبيرة تبقاو توقعوا شي حاجة، راه شي حاجة بسيطة. يلا خليكم معايا. هما هادو شفتوا راه حيدت ليهم داك l'emballage اللي جا فيهم. هانتوما القصيعه هي هادي، شحال زوينة. نقلبها لكم. بغيت هاد القياس ما يكونش صغير وما يكونش كبير. هذا الفخار ديال الشمال ديال طنجه، هادو كيتصنعوا في طنجه هاد البويض. وهذا طويجين، عارف شوية لا تمشي تطيح ليا، عارف شوية. وهذا الطويجين هانتوما عنده هادي من كيطلع كيتنفس البخار من هنايا، الشكل ديالو عنده هاد اللعيبة هنا. كاين les simples، وكانوا عاجبيني واحد الشكل اخر هكا فيهم بحال القبيبات، وحده هكا والثانية حتى هادوك الصراحة شكل واعر. نفس القياس. هانتوما راه نفس القياس ديال الطاجين ديال القصريه، حتى هي نفس القياس نفس العبار. الطاجين فيه هاد اللعيبات هنايا، ما عرفتش باينين لكم مع اللون البيض ولا ما باينينش. والقصريه ما فيهاش، هما راه نفس القياس، لا لاحظتوا راه نفس القياس. قلبوا لكم حتى هو، هانتوما تشوفوا شنو مكتوب فيه. ما باينش الكتابة، ما بايناش. المهم هما راه ديال طنجه. هاد سميتو هاد البيض هذا راه ديال طنجه. هاد البيض كاين ديال اسفي وهذا ديال طنجه. صافي نرجعو نسدوه. نتوما الحطه ديالو غتجي هماويه، الا كتلاحظوا البيض كيجي زوين. البيض لا درتي فيه اي حاجة، الدجاج درتي، الدغميره درتي، اللحم، اي حاجة درتيها مع البيض كتبان احسن من داك اللون الاحمر ديال الفخار. هاد البيض كتجي الحطه فيه زويونه. داكشي علاش كانوا عاجبيني الصراحة، عجبوني وكنت باغاهم وجاو في وقتهم. كنقلب عليهم داك النهار ملي مشيت الشمال راه ريت في الطريق وكان واحد الريح قاصح، ما كتابوش ما خديتهمش داك النهار. كان واحد الريح قاصح وداك مالي الفخار اللي في الدخلة ديال الشاون كانوا عرفتوا القياطن ديالهم كيطيروا بالريح. دوك الايام اللي كانت العاصفة، فدوك الايام اللي كنت فيهم في الشاون ما قدرتش انني نشوف على خاطري. صافي جيت ما كتابش، وسبحان الله شوفوا راه ما كاملاش حتى شهر ما كاملاش ملي كنت مشيت باش ناخذهم، حتى هما كتابو جاوني cadeau. الشي اللي كنت باغاه الصراحة جاني cadeau. هادو هما بجوج اللي كنت مشهياهم. والقصريه هانتوما عرفتوا الحطه د كسكسو كي كتجي في الابيض مع الاكثرية الا كان كسكسو بسبع خضاري باللوان ديال الخضرة ديال كسكسو، عرفتوا كي كتجي مع اللون الابيض كتعطي واحد اللوين واعر. علاش كانوا عاجبيني. ان شاء الله تندير شي كسكسو وغنشاركو معكم. هاد القياس ديال القصريه زويون، ما كبيرش بزاف وما تقدري تستعمليه بوحدك، تقدري تستعمليه حتى ملي يكون عندك الزايد. وان شاء الله مرة اخرى ناخذ شي وحده كبر من هذه على حساب ديال الضياف من يكون عندك. تعطيوني الراي ديالكم كي جاوكم. المهم الى عجبوكم بحالي خليوا لي شي commentaire وعطيوني رايكم. يلا الى اللقاء. يلا الى اللقاء. عندي القصريه ديال العود الكبيرة ديال الضيفان اللي مولفه كنحط فيها رفيسه وكسكسو الكبيرة، اللي متبعيني راهم شايفيني كنحط فيها. وهذه يعني ال moyenne، والصراحة هذه عجبتني حتى تكون عندي شي وحده كبيرة للضيفان حتى ناخذها ان شاء الله. يلا الى عجبكم الفيديو خليو لي شي تعليق زوين وعطيوني رايكم واش يستاهلوا نفرح عليهم او لا. المهم حاجة كي كتجيك cadeau، كتجيك من عند شي حد cadeau راه كتكون عزيزه، كتجيك زوينة. ال cadeau ديما كيكون زوين. يلا bye bye عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.